بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا شك أن الأسنان هي عنوان الجمال، وكما عودتنا قناة الصحة والجمال على تقديم الموضوعات المفيدة صحيا وبدنيا واجتماعيا، النهاردة هنقدم موضوع في غاية الأهمية، هو كيفية الحفاظ على الأسنان والحفاظ على جمالها، لأن جمال الشخص من جمال أسنانه. كثير منا يخجل من شكل أسنانه، وفي بعض الأحيان يضع يده على فمه لإخفاء الضحكة أو الابتسامة. موضوع حلقتنا النهاردة هيخلي هؤلاء يضحكون ويبتسمون بدون أي خجل وبدون أي انطواء وبدون بعد عن الآخرين. يسعدني ويشرفني في سلسلة الحلقات المتواصلة عن الأسنان تشريف الدكتور كامل حسين كامل، استشاري جراحة الوجه والكفين وعضو الجمعية المصرية لجراحة الوجه والكفين. أهلا دكتور. أهلا وسهلا بيك. شرفتنا يا دكتور النهاردة، وبنواصل مع بعض الحديث عن الأسنان وعمل الأسنان ووظيفة الأسنان وكيفية العناية بالأسنان للتوعية الصحية لكل أم، إزاي تعتني بأسنان كل من يحيط بها، أولادها أو أي شخص معها. تمام. في البداية يا دكتور، طبعا أثناء حديثنا هنستعرض بعض الصور اللي هي بتوضح السنة دي، هل هي كائن حي ولا هي حتة عظمة بنرميها وخلاص. فبداية كده عايزين نوضح يا دكتور إيه هي الأسنان؟ أولا عجبتني في المقدمة بتاعتك حتة السنة وارتباطها بالجمال، لأن السنة هي عنوان جمال الفرد سواء كان ذكر أو أنثى. هي أول ما بيشد الإنسان بمجرد إن هو ما بيبتسم، أول ما بيشد الإنسان المقابل ليه أو المواجه ليه، إن هو يبص له ويبتدي يا بينفر منه يا بيتقرب له ويبتدي الحديث يدور ما بين الاتنين. فالسنة هي عنوان جمال ومظهر كل بني آدم. دي بالنسبة لملاحظتي يعني أو تأثري بالمقدمة بتاعت حضرتك. تمام. السنة كائن حي. السنة فيها معلومة يمكن بتخفى عن كثير من المشاهدين، ان السنة مش كائن حي بس، ده كائن حي متحرك. السنة ما هياش عضو ثابت في الجسم، لا، السنة كائن بيتحرك طوال 24 ساعة، هو بيتحرك من مكانه. بيرتبط بالفك عن طريق حبال او انسجة مسكاه، رابطة بينه وما بين اللثة ورابطة بينه وما بين عظام الفك. بيتحرك طوال 24 ساعة سواء لأعلى أو لأسفل أو في الاتجاهين يمينا أو يسارا. السنة بنتكلم عن تكوينها من الشكل الخارجي، بتبقى مغطاة بطبقة المينا، ودي الطبقة اللي هي واخدة اللون الأبيض اللي هو بيبتدي يدي الشكل الجمالي. طبعا بإذنك يا دكتور، بس هنعرض بعض الصور، لو سمح فريق الإعداد يعرضوا لنا بعض الصور اللي هي لها علاقة بحديث الحلقة، اللي هي عبارة عن شكل السنة ووجود الفكين. أيوة يا دكتور معاك. فبنبتدي نتكلم على السنة. ده تمام كده. الجزء الأبيض العلوي اللي فوق دوت اللي هو جزء المينا، اللي هو الجزء الأبيض اللي بيبقى ظاهر في الوجه على السنة من بره. الجزء اللي تحتيه أو الطبقة اللي تحتيه اللي هي طبقة العاج، وبعديها بتبتدي الطبقة اللي هي مغطية للعصب، والجزء الأسمر دوت ده العصب بتاع السن نفسه. السوس أول ما بيبتدي يتكون بيبقى عن طريق إن هو ينخر في الأملاح بتاع طبقة المينا المغطية للسنة، ويبتدي يفتت الطبقة دي ويبتدي ينخرها ويعمل فيها تجويف اللي هو بداية التسويس. التجويف او التسويس لما بيكون في طبقه المينا ديت اللي هي الجزء الابيض، في الغالب العيان ما بيحسش باي الم، وعشان كده عيانين كتير جدا بتترك الموضوع وبتبقى مش واخده بالها منه الا اذا كان في الاسنان الاماميه
فبيبان عن طريق الشكل ان السنه ديت لا شكلها اتغير، السنه اسمرت. انما يبتدي العيان يحس بالم بعد التسويس ما يبقى اخترق الطبقه البيضاء اللي هي طبقه المينا، وابتدى يتوجه وابتدى يغوص في الطبقه الثانيه اللي هي طبقه الدنتين او طبقه العاج. هنا بيبتدي العيان يحس بالالم. يبتدي الالم يزيد بعد التسويس ما يخش على الجزء الثالث اللي هو العصب. اول التسويس ما بيخش على العصب بيبتدي هنا العيان الالم يزداد، الالم يقومه من النوم، الالم يبقى مع الحاجه الساقعه مع الحاجه السخنه مع اي ميه بيبتدي الالم يبقى موجود. طيب يا دكتور، من الملاحظ ان احنا طبعا احنا بنحاول نوصل المعلومه للام او الاب بالعنايه باسنان اطفالهم. موضوع الاسنان اللبنيه والاسنان الدائمه او المستديمه هو موضوع بيشكل قلق عند افراد الاسره. امتى الولد هيبدل؟ امتى هتقع السنه؟ هتبدل ولا مش هتتبدل؟ هتطلع معوجه ولا في مكانها الصليب؟ فعايزين نوضح تاريخ نشوء الاسنان لحد ما تبقى اسنان ثابته. في معلومه مهمه جدا للام عشان نقدر نحافظ على الاسنان من قبل ظهورها، وهي دي بتبدا مع الرضاعه، سواء كانت الرضاعه دي طبيعيه او الرضاعه صناعيه عن طريق البيبرونه. الام في اوقات كتيره جدا بالليل هي عايزه تنام، او الولد بيعيط او بيصرخ بالليل، فاذا كانت الرضاعه طبيعيه بتديله صدرها وبتنام، واذا كانت الرضاعه صناعيه بتحط له البيبرونه وتنام. المهم ان الولد دوت في حاله ان هو مراحل نومه بيبتدي يقوم ويصحى ويقوم ويصحى، بيضغط على البيبرونه ما بين اللسان وما بين سقف الحلق. اما بيضغط على البيبرونه ما بين اللسان وما بين سقف الحلق، عقبال ما بيبتدي يروح في النوم بيبقى تكون ما بين اللسان وسقف الحلق بقايا لبن من صدر الام او بقايا كراويه او ميه بسكر واتيفر، يعني اللي هي بتبقى حاطاه في البيبرونه. بينام بيه الولد ودوت موجود ما بينه لسانه وما بين سقف الحلق والاسنان في النص. بيقعد الفتره دي لحد ما بيبتدي يصحى، اذا كان بقى نام 3 ساعات 4 ساعات 5 ساعات، الفتره دي كلها بيبقى السنان مغموسه في قلب اللبن او في قلب الكراويه، وده بيساعد على ان الاسنان دي تسوس. وبيحصل كتير قوي في الاطفال، والام بتيجي العياده عندها الولد عنده ال6 اسنان اللي فوق مسوسين ومتاكلين لحد الجذور، وتقول لي انا بغسل سنان. الموضوع ملوش علاقه بدي، لان انت من بدايه الرضاعه كانت خطا فادت الى تسويس الاسنان. والدليل من الرضاعه ان دايما بتبقى في الاسنان اللي فوق بس، اللي تحت ما بيحصلهاش كده، لان اللسان بتاع الولد بيبقى دايما مغطي السنان اللي تحت عشان يحط البيبرونه في النص، فبيبقى حامي السنان اللي تحت من ان يوصل لها حاجه، لكن غامس الاسنان اللي فوق ان هي يبقى نازل فيها السنان في قلب اللبن او في قلب المحلول اللي هو داخل البيبرونه. ده بالنسبه لحته ان هو سوس. نيجي لمنطقه ثانيه، حته التبديل. فتيجي الام راحت للدكتور، الدكتور اضطر في حالات كتيره ان هو يخلع، فبص الاقيها مثلا جايه بتشتكي تقول لي الضرس ده انا خلعاه بقاله يجي 2 سنين ولحد دلوقتي لسه ما طلعش. الضرس عشان يبدل او السنه عشان تبدل ملهاش علاقه هي اتخلعت امتى، هي ليها ميعاد ظهور بتظهر فيه، ملهاش علاقه هي اتخلعت امتى. في عندنا اسنان بتتبدل عند 6 سنين، في اسنان بتتبدل عند 8 سنوات، في عندنا الناب بيتبدل من 9 ل 11، في عندنا الضروس بتتبدل من 11 ل 13. كل سنه وكل ضرس ليه ميعاد بيتبدل فيه، والميعاد ده بيختلف اللي فوق عن اللي تحت. يعني يا دكتور كده لما يحصل ان الولد يتخبط في سنه او يقع لوحده، ساعات تلاقي الطفل كده جاي لامه يقول له ماما انا سناني وقعت ودي السنه، مفيش قلق بالنسبه للموضوع ده خالص؟ هنا في نقطتين. الولد ده وقع في سن كام؟ لو الولد دوت اتخبط قبل سن التبديل، يعني السنه اللي اتخبطت دي سنه هتتبدل، هنا مفيش قلق. بكشف كشف عادي وبشوف اذا كان حصل حاجه في الفك او لا، انما مفيش اي قلق. القلق يبدا لو كان السنه دي بعد سن التبديل. هيحصل حاجتين، اما ان السنه هتتكسر وتفضل موجوده بقيتها يعني بيبقى موجود، واما ان السنه هتقع كلها. في الحاله دي بتروح للدكتور على اساس يشوف السنه ويبتدي يعالج اللثه اذا كان حصل فيها تهتك، العظم اذا كان حصل فيه تهتك بيبتدي يعالجه، وبنشوف السنه نفسها نبتدي نكمل الجزء التجميلي المظهري ليها، نرجعها للشكل الطبيعي بتاعها، مع مراعاه ان السنه دي لازم تروح للدكتور كل سنه
اللي اتخبطت طيب كل سنه يشوفها. احنا على الشاشه دلوقتي في صوره لطفل، والصوره دي شكل اسنانه بصراحه الا اي حد يشوفها، اذا كان اب ولا ام ولا اي حد، مرعبه. هو مش الصوره مش ممكن تكبر شويه؟ انا مش شايفها. ممكن نكبر الصوره شويه. الصوره يعني فيها رعب شديد جدا جدا، يعني اي حد بيلاحظ صوره زي دي يقول فعلا كل حاجه اكيد ستعوق هذا الطفل. هو اولا مش سنانه بس، ده الاسنان واللثه والفك نفسه. يعني الصوره دي يعني كان الله في عون الولد وفي عون الوالدين. دي محتاجه ان يتعمل علاج للثه نفسها، لان واضح ان في انفلاميشن، التهابات عاليه جدا في اللثه، محتاج ان اللثه دي تتعالج. في تسويس في العنق بتاع السنه، محتاج ان هو يتعالج. محتاج ان يتعمل له تقويم، تمام، لان الولد دوت الحاله بتاعته بنسميها ايدج تو ايدج، ان السنان تبقى نازله كده قصاد بعضها. الشكل الطبيعي للسنان ان السنان اللي فوق تبقى اعلى، ابعد من السنان اللي تحت، ونازله مغطياها ب 2 مللي. طيب يا دكتور، عشان نوضح بس للساده المشاهدين